يا مساء الفل، والله مش عارفة اودي وشي منكم فين. الساعة دلوقتي 2 بالليل وطلبت معايا كده ان انا عايزة اكل حاجة مسكرة. فقلت يلا كده اقوم اعمل حاجة خفيفة وسهلة وسريعة كمان، وهعمل جنبها كمان عشاء خفيف كده. بدأت اول حاجة بالتحلية علشان تلحق تسقع والكلام ده كله. فيلا نشوف عملنا ايه بقى مع بعض. بس قبل اي حاجة ما تنسوش كده تصلوا على النبي في الكومنتات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين، ولايك للفيديو ده وجوع اخر الليل بقى. اول حاجة كده انا كان معايا كيلو من اللبن، كيلو الا كوباية كده عشان عملت قهوة فرنساوي يعني. فمعايا كيلو من اللبن الا كوباية. حطيت له بقى السكر كده، بتحطوه طبعا حسب الرغبة. وكل ده على البارد. انا حاطه يعني انا حاطه الحاجه على البوتاجاز بس انا قافله النار. اللبن ساقع، حطيت عليه السكر، قلبته، ومعايا دلوقتي كوبايه فيها ميه، برضو ميه عاديه يعني فتره. حطيت فيها معلقتين من النشا، تمام. حطوا معلقتين حلوين كبار، وهقلبها كويس خالص على البارد عشان ما يحصلش بس معايا اي تكتلات. يا رب الفيديو النهاردة يعجبكم. وبجد تحلية كده سريعة النهاردة، يعني هنعمل مهلبية، فهي سهلة وسريعة وما بتاخدش حرفيا اي وقت. حطيت كده اللبن على النشا. انا حطيت مع النشا كمان معلقة من السكر، خفت يبقى مش محلي قوي، لان انا لما دقته في الاول كانت تحليته مظبوطة يعني قوي. فزودت، قلت عشان النشا بس ما يدينيش طعم مرارة او حاجة. حطيت معلقتين من النشا على كوباية مية على كده كيلو من اللبن، او كيلو الا كوباية صغنونة يعني. دلوقتي بقى بدأت افتح النار عليهم وهقلب كويس جدا، وهفضل مستمرة في التقليب عشان بس ما يتقلش معايا مرة واحدة وانا مش واخدة بالي او حاجة. عايزة اقول لكم ان انا اول مرة في حياتي اعمل مهلبية اللبن دي، مع انها سهلة وجميلة وطعمها حلو، انا يعني عن نفسي بحبها. لكن انا شخصيا اول مرة اعملها من ساعة ما اتجوزت. باكلها عند ماما، عند حماتي، اي حاجة، بس انا ما عملتهاش. فكنت حتى مش عارفة هو القوام كده مظبوط ولا انا اللي بسيبها وبتتقل بعد كده. بصوا، كانت عاملة معايا كده حركة بسيطة ان انا مش عارفة اقفل عليها دلوقتي ولا استنى شوية. هتشوفوا معايا كل حاجة وهتشوفوا قوامها في الاخر، وبجد طلعت معايا حلوة جدا. هنا كده كانت ابتدت تتقل معايا، انا ابتديت اوريها لكم يعني بالمعلقة. هديت بقى عليها النار خالص وسبتها على نار هادية كده في اخر 5 دقايق يعني على نار هادية. هي كل الموضوع مش بيكمل على بعض 7 دقايق ولا حاجة. ف بصوا بقى يعني حلوة جدا. الحاجات اللي في المعلقة دي، تمام، دي اللي هو الجناب اللي طلعت، لكن هو مش متكتل خالص. دي يعني الجناب اللي بتطلع من على الحرف. بدأت بقى احط كده في الكوبايات زي ما انتوا شايفين. هيعمل معايا 5 كاسات من دول. الكاسات دي مش كبيرة قوي، يعني حجمها معقول للفرد الواحد. فعمل معايا 5 كاسات، وبجد كانت حلوة جدا. وعايزة اقول لكم ان احنا خلاص خلصناها. يعني انا عملت الفيديو ده الساعة 2 بالليل، وانا دلوقتي الساعة تقريبا 9 الصبح بمنتج لكم الفيديو. وعايزة اقول لكم ان هي خلاص 3 كوبايات منها خلصوا. فبألف هنا وشفا، وان شاء الله تعملوها وتعجبكم جدا. لو عايزين حاجة حلوة بقى وسريعة، اعملوا كده: لبن على سكر على نشا على البارد، وحطوهم على النار على نار هادية، هيطلع معاكم احلى تحلية وفي اقل من 5 دقايق كمان. بصوا كده، انا كنت حطيت اهو ال5 كاسات حلوة جدا معايا. وقلت انا هي قوامها كان متوسط شوية، فانا قلت عشان لسه هتدخل التلاجة ولسه هتقعد تبرد فبتتقل يعني. وانا بصراحة ما بحبش المهلبية اللي تبقى مش عارفة اقول لكم اللي هو قوامها ماسك كده قوي، تمام. انا بحبها برضو تبقى جوسي كده شوية وحلوة، ما بحبهاش تبقى جامدة كده في نفسها.
المهم خلصتها بقى وسبتها كده تبرد على جنب. ابتديت بيها هي اول حاجة، وقلت بقى هعمل كده برجر خفيف بالخضار، يعني طماطم وفلفل والكلام ده. اول حاجة حمرت البرجر. وعايزه اقول لكم النوع ده انا كنت اول مره اجيبه، او اول مره يعني جوزي يجيبه. معلش انا اسفه. اول مره جوزي يجيبه، ف انا مش هقول لكم على اسمه علشان حرام يعني، لكن هو طعمه حلو جدا، لكن هو خفيف خفيف. انا مش عارفه انا اللي معرفتش اعمله ولا هو فعلا اللي خفيف. انا كنت بستخدم اطياب او الحسن والحسين او الحاجات دي، بتبقى الواحده كده كبيره وتقيله، فمهما كنت اعملها يعني احمرها ما كانتش بتتقطع مني. ده بقى تقريبا علشان رقيق شويه فاتقطع كده، لكن كطعم يعني حرام ما نظلموش، كطعم هو كان طعمه حلو ومفيش اي مشاكل. تمام. المهم يعني ان انا حمرته كده كله، وبدأت ان انا بقطع كده قطع صغيرة علشان احطها بقى في الخضار اللي انا هعمله. انا المقص ده ما بستغناش عنه في البيت. وهنا كده كان الحاج صاحب البيت بقى، ربنا يا رب يخليه لينا ويبارك فيه يا رب ويجازيه عنا كل خير ان شاء الله. هنا كده كان حازم بصراحة قطع لي الخضار، وانا معرفش ايه فكرته ان هو مش عايز يحط البلانشة كده، هو بيقطع على الرخامة، بس الرخامة كانت نظيفة يعني، بس هو حاسس ان كده اسرع، يعني سيبيني انا هعمل كده بسرعة. المهم والله انا بحب قوي قوي الايام اللي بيبقى هو رايق فيها يعني وقاعد معايا وبنساعد بعض كده في المطبخ، بتبقى والله الاكلات بتطلع لذيذة وحلوة علشان بتبقى القعدة كده حلوة والاكل بيتعمل بحب، فربنا يخليه لينا كده ويبارك فيه. المهم مش هنتغزل في الحاج صاحب البيت دلوقتي. المهم عملنا ايه، حطيت بقى كل الخضار هنا دلوقتي من غير زيت ولا اي حاجة. حطيت ايه، طماطم وبصل وفلفل رومي وسبايسي. تمام. وطلعت المودي في الاول طبق كده، ليه؟ مع ان مودي ملوش في الحاجات دي قوي، بس انا طلعت له برضو طبق علشان لو عايز ياكل. حطيت بقى الخضار بتاعي ده من غير ولا زيت ولا اي حاجة، ما كنتش عايزاه يبقى تقيل او كده. حطيته واديته كده تشويحتين، وحطيت عليه البرجر اللي انا مقطعاه كده صغير، وهديله تقلبتين وخلاص. برضو عشاء سريع ومش بيكمل اي حاجة. بس كده الاكل خلص والتحلية خلصت. بس شوفوا معايا الفيديو للاخر علشان كمان تشوفوا المهلبية وصلت معايا لايه. انا خلاص قفلت عليها، حطيت ملح، فلفل اسود، حطيت بابريكا، وحطيت كمان سنة كده من الكمون. وممكن تكتفوا بده كله بالملح والفلفل الاسود فقط. هنا كده حسيت ان هي محتاجة سنة لمعة بسيطة، فحطيت اقل من معلقة كمان زيت عشان تديني لمعة حلوة كده للاكل. وعايزه اقول لكم ان انتوا كنتوا ممكن قبل ما تحطوا البرجر ان انتوا ممكن تحطوا معلقه صلصه او طماطم او اي حاجه، بس انا ما كنتش عايزه الاكل متسبك قوي وتقيل، احنا كنا بالليل متاخر، فكنت عايزه الحاجه خفيفه. وبعدين انا كنت عامله لهم اكل الصبح اصلا، كنت عامله لهم صينيه بطاطس وكنت مروقه عليهم، بس يلا بقى مش مشكله. المهم هنا كده كان الاكل خلص، وكانت كمان المهلبية بتاعتي بردت شوية. حطيت عليها بقى جوز هند وحطيت زبيب، اي مكسرات عندك حطيها، مش عايزة تحطي خلاص انا سبت اخر طبق ده عشان اللي عايز من غير مكسرات خالص. بصوا خلصت وبقت زي الفل وجميلة. هنا كده انا كنت لسه مدخلتهاش، وكنت بقول لكم يعني انا لسه مدخلتهاش التلاجة، لكن هي بقت يعني بتتماسك شوية، وفي نفس الوقت هي جوسي زي ما بقول لكم ان انا بحبها، وهي مسكت نفسها شوية لما دخلت التلاجة. لكن لو انتوا عايزينها متماسكة اكتر ممكن تزودوا نشا مثلا او تسيبوها على النار شوية. لكن بصراحة انا بالنسبة لي كان قوامها حلو. ودلوقتي اهو انا حبيت اوريكم لما دخلت التلاجة شوية، شايفين بقت القطعة بقطعتها يعني، بقيت اخد المعلقة وهي متماسكة شوية. فانتوا ما تخدعكوش ان هي خفيفة او حاجة، بصوا هي ماسكة نفسها بس هي فيها سنة الجوسي برضو.
ما تخدعكوش ان هي خفيفة، لكن هي لما بتقعد في التلاجة بتتقل وبيبقى قوامها مظبوط، مش متكتل بقى جامد. بس كده وصلنا لنهاية الفيديو، يا رب يكون الفيديو عجبكم. متنسوش تعملوا لايك للفيديو ده كتير. باي باي.